صباح الخير، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تمام. اليوم المحتوى حاب يكون راكز، حاب انا من اليوم بين شخصية ما في مزح وبس. يعني هلا فقنا الصبح وان شاء الله متجهين نجيب فطور للبيت. مرحبا ست الكل، جبت لك، sorry ست البيت، تفضلي. ليك عم تحكي؟ هذا فطور اليوم، جهزت الطاولة، حضرتي كل شيء. ليك عم تحكي؟ انت منيح؟ شوفي. طيب بكسر لك اصبعك والله. ليه ليه؟ لازم تجهزي الطاولة لأن إذا الأكل برد ست. خلص جهزة انت، روح عني انت وحركاتك، روح. احترام يوك، ما مشكلة. يعني الحياة يعني شو يسموها؟ الحياة مصايب، مش مصايب، الحياة تجارب وبس. والله يعطيكم العافية. ليك عم تحكي؟ طبعا سميتك في التليفون لما تتصلي لي البيت. ايه. البيت؟ ايه البيت. انا بس بيت؟ ايه لان يعني خلص البيت بحس احسن شيء. تفضل.